اليوم غادي نعطيكم واحد الوصفة ديال les pâtes اللي كتجي رائعة بزاف بلا لحوم، كتوجد في 5 دقائق. شوفوا معايا كيفاش كتجي، ضروري تجربوها، متاكدة غتعجبكم بزاف. عندي هنايا tomates cerises اللي غادي نقطعها بهذا الشكل وغنديرها في واحد الاناء اللي غادي ندخلو الفران. هنايا جبت حتى الدنجال اللي قطعته حتى هو مربعات، نضيفو على ديك مطيشه، وغادي نزيد زيت الزيتون والمليحه والابزار، وغادي نزيد حتى الزعتره بهذا الشكل. غنخلط كلشي المكونات مع بعضياتهم وغادي ندخلهم الفران على 180 درجه. وفي هذه الاثناء غادي نجيب الماء اللي كيكون مغلي، ندير فيه ورقة سيدنا موسى وشوية ديال المليحه و les pâtes اللي على هذا الشكل، نخليوهم يتسلقوا. ديروا les pâtes اللي يعجبكم. وفي واحد الخلاط غادي ندير la sauce اللي كتجي خطيرة، وهذا هو السر باش تجيكم les pâtes بنينه. فيها الحبق والفخوماج وشوية ديال المليحه وزيت الزيتون وشوية ديال الماء ديال les pâtes. غادي نطحن كلشي مزيان حتى كنحصل على هاد الكريمة. من بعد ما طابت لي مطيشه والدنجال غادي نزيد عليهم ديك la sauce اللي صاوبت معكم دابا، وكنزيد les pâtes اللي صفيتها من الماء، وزدت حتى الفخوماج هكذا من الفوق. غادي نخلط كلشي مزيان وكتقدموها. عرفتوا كيفاش كتجي رائعة، ضروري تجربوها، متاكدة غتعجبكم 100%، وما تديش معكم حتى الوقت، متاكدة حتى وليداتكم غتعجبهم. بالصحة والراحة. ما تنساوش like.